شحال من مرة حتى انا طمحت نسافر وما كانوش عندي الفلوس باش نسافر. كنت باغا نسافر نبدل الجو ونخرج. شحال من مرة بحالي بحالك كنت كنشوف في التيك توك بحال هكا وطلع لي فيديو ديال وحده حتى هي مشهورة وعايشة الحياة وكتوري غير في السكن ديال اهو مسافره، ودرت المقارنه، قلت علاش انا حتى انا ما عنديش هادشي اللي عند هادي. وكان اكبر غلط هو انني نقارن راسي بحياة الاخرين. حتى انا شفت وحده كتهضر قالت لهم ال e-commerce كتربحوا منه 100 مليون، 200 مليون، انا راني دخلت 200 مليون في 3 اشهر. هكا كتهضر، وقلت علاش انا ما ندخلش 200 مليون في 3 اشهر؟ علاش انا هاد 200 مليون راه كندخلها في عام ونص ماشي في 3 اشهر. انا 200 مليون، oui، 200 مليون نقدر نقول لك دخلتها في عامين ولا في عامين ونص ولا في عام ونص. كنهضر لك على الماضي، كنت كنقول علاش انا لا.